ديالنا، مرحبا بكم. لا بغيتي تفرشي الصالون ديالك، كاين واحد المحل هنا في السوق الحريه، خويا علي. غنخلي لكم في تحت الفيديو نمرة التليفون ديالو. عنده plan، كاين الفراش، شي حاجة مزيانه، ما فيش حساسيه. باش ما تمشيش، بغيتي تعرف الثمن، الثمن تيجي الثمن جد مناسب. يا مرحبا بكم، اللي جا من طرفي يدي مع واحد الثمن مزيان. وكاين واحد ال promotion ديال في هذا الشهر ديال اللي قبل البوناني، ومن بعدو كاين بزاف المفاجات في هذا المحل، وكاين التخفيضات. اللي ما جاش مازال ما دا والو، جيو لهذا المحل تكشفوا وتشوفوا بعينيكم. وكاين بزاف بيتشاف، كاين الطلامط، كاين الزربيات، اي حاجه، المضارب، اي حاجه، المخاد اللي بغيتي لالا كاين عند خويا علي. خليكم باش تعرفوا اكثر على المحل، يلا معايا. سيدنا السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ ايوا الحمد لله تكونوا بخير. اليوم بالضبط كاينين حدا مهرجان ديال انزكان، وقدامو كاين هاد السيرك، ها هو في تيلعبوا الدراري الصغار ديال الاطفال. هذه الطريق تجيب من الناس اللي تيجيو من ايت ملول، وهذا السوق الحرية باب واحد اللي معروف. وهذا هنا اللي جا من المحطة ديال انزكان، حدا التاكسيات والطوبيسات، وكاين حداهم هاد الجامع. نمشيو نكشفوا واحد المحل هنا في السوق الحريه. الا جيتو من باب واحدة هو هذا. هذا هو باب واحد، ها هو السوق الحرية، كاين في مدينة انزكان. احنا دابا ندخلوا من الباب ديال السوق الحرية، باب واحد هو هذا، هذا هو الباب واحد. حنا قريبين دابا نوصلوا للساحه اللي كاينه في السوق الحرية. هي كاينه واحد الساحة اللي كاينه هنايا، هي هذه، هي حنا وصلنا لها دابا. الساحة هي هذه اللي جا من باب 10، باب 10 من هذا الباب، هذا باب 10 وهذا باب واحد فاش دخلنا. وكاين هذا الرسوم، ها هو هذا الرسوم هنايا، وكاين واحد الباب هنايا. وفي الوسط ديال الساحة ديال السوق الحرية كاين واحد على اليسار ديالك واحد البنكه، بنك الشعبي، ها هي هذه، هي بنك الشعبي، هي هذه، دي بنك الشعبي هي هذه. حنا كاين واحد العطار هنايا سميتو العطار المنصور، ها هو هذا العطار المنصور. وكاين ديجا تيبيع هنا الجلال اللي خاصة شي جلابه. وكاين ابراهيم تيبيع الصنادل، هو هذا، هذا هو ابراهيم، عنده منتجات السبيني حتى هو تيتصايب مع الناس. هذا هو المحل. عنده 707 في المحل ديالو، ها هي في المكتوبة. هذا هو المحل، عنده جوج فاصات، عنده هذا الفاص وعنده هذا الفاص اخر. XMC Beats on the track. حنا بالضبط كاينين في باب 7 اللي معروف في نفس سوق الحريه. ها هو، هذا هو السوق الحريه. اللي جا من la ferraille، ها هو la ferraille القديمه. خوتي خواتاتي، هنا هو la ferraille. اللي جا من طمازات، ها هي الطريق ديال طمازات. وحنا تبعنا حدا الساحه، هاد الساحة هاكا. خوتي خواتاتي، مرحبا بالجميع. هاد باب 7 كاينه حداه واحد ال pharmacien، ها هي ال pharmacien. ها هو، هذا هو السوق الحريه. نمشي نكشفوا لكم ثاني هذاك المحل اش وريت لكم ال face ديالو اللي كاين في باب 1 وحده الساحه. هنا اللي جا من باب 7، ها هو، هذا هو الباب 7. كاين قدامه هادو اللي تيبيعوا بحال املو والكان، ها هما. كاين الدريجات على اليسار ديالك وكاين على اليمين ديالك. المحل ها هو.